السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معكم حمدي عماد، والنهارده معادنا مع تحليل الحلقه الاولى من مسلسل لوكي. ويلا بينا نبدا. في البدايه بنرجع لاحداث نيويورك سيتي، والجزء ده كله متاخد من فيلم افنجرز اند جيم، ما عدا اختلافات بسيطه زي ان في المشهد بتاع البرج في فيلم اند جيم ايرون مان المفروض بيبقى واقف وماسك في جزء من البرج، لكن في النسخه دي مش موجود خالص. بعد كده بناخد نظره على لوجو مارفل بالثيم الخاص بشخصيه لوكي، واللي دايما بنشوف مارفل بتعملها لكل شخصية في الأفلام. وطبعا بنكمل بعد ما لوكي أخد التيسراكت وهرب، بينتقل لمكان في صحراء منغوليا، ولما بينتقل البوابة بتتفتح في الهواء وبيخرج منها، وبيجي مشهد شبيه لمشهد فيلم ايرون مان لما كان بيهرب من الإرهابيين في أفغانستان. المهم إنه بيظهر من العدم أفراد منظمة التي في اي، وبنتعرف على التكنولوجيا المتطورة اللي معاهم، والجهاز اللي معاهم ده بيوضح إذا كان الخط الزمني الفرعي اللي حصل ده اتعملت في نيكسس ولا لأ، وده بيدل عليه الخط الأحمر اللي المفروض هم يلحقوا يعملوا ريسيت للتايم لاين باستخدام الجهاز اللي معاهم قبل ما تحصل مشاكل. بعد كده بنشوف قدرات افراد التي في اي في التحكم في الزمن في مشهد السلو موشن لما لوكي بيتضرب، واظن هنشوف قدرات اكتر ليهم قدام. بس بنلاحظ الجهاز اللي اتركب على رقبه لوكي، ودي مش اول مره نشوف نفس الفكره، شفنا حاجه شبهها في فيلم كابتن امريكا سيفل وور لما تيم كاب اتقبض عليهم واتحبسوا في سجن الرافت بتاع ثاندر بولت روس، وشفنا ساعتها واندا متكتفه والجهاز متركب في رقبتها. والمره التانيه كانت في فيلم ديدبول 2 لما اتقبض عليه وراح لسجن المتحولين ايس بوكس، واتحط الجهاز في رقبته عشان يوقف عمل الجين اكس اللي بيديله قدرات خارقه. بعد كده بنشوف زي الاعلان ان الشخصيه اللي اللقب بتاعها هانتر بي 15 لكن اسمها لسه مش معروف ماسكه التسركت كده عادي من غير ما يحصل لها حاجه، لان لو اي شخص فاني زي البشر مسكه هيفضل يحرق في ايده، لكن غالبا كده ان افراد المنظمه مش بشر، وممكن نعرف حاجه زي كده قدام. بعد كده بياخدوا لوكي للمنظمه، ونلاحظ حاجتين. اول حاجه وهي ان التسركت الاضاءه بتاعته قلت، وهبقى اتكلم في النقطه دي كمان شويه، والتانيه ظهور واحد من السكرولز وزي ما شايفين بس مفيش اي تفاصيل عنه. بعد كده بيدخلوا لوكي في مكان عشان يغيروا لبسه، بس الفايب بتاعت المكان ده فكرتني بمشهد ثور لما راح كوكب سكار ودخلوه مكان عشان ساعتها ستانلي كان هيحلق له شعره ويجهزوه للبطوله. بعد كده بينزل للدور اللي تحته وبنشوف القطه، واللي اكيد هي مش قطه عاديه زي ما قلت قبل كده في تحليل الاعلان بتاع المسلسل، وغالبا قطه في مكان زي ده هتطلع فلاركن زي جوس من فيلم كابتن مارفل. وبعد كده لوكي ينزل للدور اللي تحته بعد ما يوقع على الورق ويدخل في جهاز الكشف عن الروبوتات، وبتظهر منه التمبرال اورا، ودي حاجه كده زي البصمه من خلالها لو راحوا المكان وبالاجهزه بتاعتهم يقدروا يعرفوا لوكي كان في المكان ده ولا لا. بعد كده بنشوف الفيديو التعريفي عن منظمه التي في اي، واللي بيتوضح فيه ان المنظمه اتعملت في نهايه الكون، واللي عملوها هم التايم كيبرز، وعملوا تايم لاين واحد بس وهو الاساسي، والمفروض ما يبقاش موجود غيره علشان ما يبقاش فيه زحمه في الخطوط الزمنيه وتحصل المالتيفيرسال وور زي ما هم بيقولوا. وانهم بعد ما بيلاحظوا ان في حد مشي في طريق المفروض ما كانش يمشي فيه بيروحوا له وياخدوه ويعملوا ريسيت للتايم لاين، وكده بيبقى في نسختين من الشخص ده. يعني كده ان في اتنين من لوكي حتى الان، واحد اللي بنشوفه في المسلسل والتاني اللي هو اتعمل بعد ما عملوا ريسيت للتايم لاين وما اخدش التيسراكت وهرب، بس كمل حياته عادي زي ما شفنا في الام سي يو. المهم بقى ان اتذكرت كلمه نيكسس، ودي مش اول مره نشوفها لانها اتذكرت قبل كده في مسلسل واندا فيجن في الاعلانات اللي كانت بتطلع في المسلسل. وهنا معناها ان لما حد بيعدي الخط الاحمر اللي بيبقى في الجهاز اللي مع التي في اي ده، كده هيؤدي لحدوث احداث تانية كتير في مناطق مختلفه نفس فكره الباترفلاي افكت، وهيتكون بسببها خطوط زمنيه كتير وهتعمل مادنس. ونلاحظ ان ده ممكن يكون ريفرنس لفيلم دكتور سترينج ان ذا مالتيفيرس اوف مادنس. بعد ما بيخلص الفيديو التوضيحي بنشوف ان واحد من افراد التي في اي بيسيح الراجل اللي قدامه ده عشان ما كانش معاه تذكره، ونشوف نظره الرعب على وش لوكي. والمشهد ده برضه بيفكرني بمشهد من فيلم ثور راجناروك لما ثور كان متكتف في الكرسي على كوكب سكار وكان قاعد قدام الجراند ماستر وهو بيسيح الشخص اللي بيبقى قاعد جنب ثور بالظبط. نرجع تاني للمسلسل ونروح لسنة 1549 في فرنسا في جريمة قتل حصلت لأفراد من منظمة التي في اي. هم ما قالوش مين اللي عمل كده بس طبعا هي معروفة، بس هقول كمان شوية. وبيظهر ولد وبيتكلم معاه موبيوس وبيقول له مين اللي عمل كده، بيشاور على صورة الشيطان اللي على الحيطة، بس هنا ما يقصدوش ميفيستو ولا الكلام ده، لأن المخرجة طلعت وقالت إن دي مجرد صدفة وإن ميفيستو مش هيظهر في المسلسل، ويا ريت بتوع النظريات يهدوا بقى شوية. المهم بنشوف إن في حد فتح بوابة وظهر وادى الملف ده لموبيوس، وبيطلع الملف تبع لوكي وبيظهر فيه تفاصيل عنه وكلها عارفينها من فيلم ثور الجزء الاولاني. بس الحاجه الاضافيه واللي هي معروفه من زمان بسبب الميثولوجيات ان تم تصنيف لوكي انه جندر فلويد، ودي معناها ان الجندر بتاعه متغير زي ما عارفين. لوكي بيقدر يتحول لاي شخصيه هو عايزها اذا كان راجل او ست. بعد كده بنشوف لوكي وهو قدام المحكمة، وبنعرف من كلامه انه اكتشف من نفسه ان الافنجرز هم اللي رجعوا بالزمن، وده عرفه بسبب ان حس بوجود اتنين توني ستارك في المكان. بس بنعرف بقى ان ليه الافنجرز مش مجرمين،
لان في التايم لاين الاساسي الافنجرز فعلا رجعوا بالزمن واخدوا الاحجار وكل الحاجات اللي شفناها في فيلم اند جيم، لكن الحاجه اللي المفروض ما كانتش تحصل هو ان لوكي ياخد التسراكت ويهرب، وبنشوفه وهو بيحاول يستخدم قوته، لكن بنعرف ان السحر مش بيشتغل في منظمه TVA. وبعد كده بناخد نظره على المكان واللي بيبان انه كبير جدا لدرجه انك مش شايف اخره، والمنظمه ضخمه جدا وكميه احتمالات الحاجات اللي تبقى موجوده فيها لا نهائيه. بس الفكره مكانها فين؟ هل هي في نفس الكون ولا ليها كون تاني لوحده؟ هل مثلا موجوده في الكوانتم ريلم؟ لسه ما نعرفش حاجه عن الكلام ده، ونامل انهم يوضحوا حاجه زي كده قدام. بعد كده لوكي بيروح مع موبيس للمكان عشان يوريله شويه حاجات من المفروض كانت تحصل، ويعرف منه هو ليه على طول بيأذي الناس، لكن لوكي طبعا مش بيديله اجابه صريحه في الوقت الحالي. وبنعرف كمان من الفيديوهات اللي كان بيعرضها موبيس ان لوكي كان هو فعلا DB كوبر صاحب الحادث الشهير اللي اخذ الفلوس من الحكومه ونط من الطياره واختفى ومحدش من ساعتها عارف يجيبه. بعد كده لوكي بيعرف انه كان السبب في موت امه فريا وبيحاول يهاجم على موبيس، لكن على طول موبيس بيرجع الزمن ولوكي بيبقى واقع على الارض. ولما موبيس بيحاول يساعده، لوكي في لحظه سريعه جدا قدر يسرق الجهاز اللي بيخليه يتحكم في التايم لوب، ودي حاجه كويسه ان المشهد سريع لكن المخرجه ما فوتتش حاجه زي كده. بعد ما بيسرق الجهاز ويرجع لنقطه معينه، بنشوف في الخلفيه حد داخل من البوابه في مشهد سريع. بعض الناس شاكه انها شخصيه بيجي كارتر من مسلسل ايجنت كارتر، لكن الشخصيه اللي في الخلفيه وشها مش واضح، بس نفس اللبس ونفس الهيئه بتاعت بيجي من المسلسل. بعد ما لوكي بيلاقي التسراكت، بنشوف اكتر حاجه صادمه في المسلسل هو ان TVA عندهم كميه انفينيتي ستونز كتيره جدا لدرجه ان الناس بيستخدموها كاوزان على الورق عشان ما يطرش. المهم اننا بنشوف 7 تايم ستون و6 رياليتي و4 باور و2 مايند و1 سبيس، وكل الاحجار دي مش متفعله وملهاش لازمه داخل المنظمه. حتى بنشوف لوكي قدر يمسك التايم ستون بايده وما كانش بيطير في الهوا زي ما شفنا في افلام زي انفينيتي وور واند جيم، علشان عليه تعويذه حمايه ما تخليش حد يقدر يمسكه، لكن هنا شايفينها مش متفعله ولوكي قدر يمسكها عادي. بس الفكره بقى ايه كميه الاحداث اللي حصلت خلت كل الاحجار دي تيجي هنا، ويا ريت يوضحوا حاجه زي كده قدام. بعد كده لوكي بيقدر يهرب منهم تاني وبيروح يتفرج على باقي حياته اللي هتحصل قدام، وبيتأثر بالمشهد بتاعه مع اودن وثور في فيلم ثور راجناروك. وبيجي مشهد نهاية حياة لوكي واللي بيعرف فيه انه هيموت على ايد ثانوس. قبل ما الشريط بيخلص بنشوف مكتوب عليه ايرث 616، وده المفروض الكون الرئيسي للكوميكس بتاع مارفل، وغالبا كده هيبقى هو نفس الرقم اللي هيبقى الكون بتاع الMCU. في مشهد بعد كده بيظهر بوستر على الحيطة مكتوب عليه always watching، ممكن يكون ريفرنس لشخصية ذا واتشر اللي هنشوفها في مسلسل الانيميشن وات اف، وكمان بيفكرني بمسلسل ذا فالكون ذا وينتر سولجر لما بنلاقي مكتوب على الحيطة باور بروكر از واتشنج. بعد كده بنعرف لوكي على حقيقته وهو ليه على طول بيقتل الناس وبيخوفهم، لان هو شايف نفسه ضعيف، ولما بيقتل الناس وبيحسسهم بالخوف ده هيديله سيطرة عليهم ويقدر يسيطر على الكوكب زي ما هو عايز. وبنتأكد من لوكي انه حاول يستخدم التسراكت، لكن بيكتشف انه مش شغال هنا زي ما قلت من شوية، ان الاضاءة بتاعته قلت وشكله باين انه مش شغال. بس في الكوميكس بتاعت مارفل لما الاحجار بتنتقل من كون للتاني ما كانتش بتشتغل، ممكن ده يكون بيدل ان فعلا المنظمة دي مش موجودة في الكون الاساسي، عشان كده ما بقوش شغالين. وبنعرف من موبيس هو عايز لوكي عشان يساعده في انه يقبض على حد، وبنعرف ان الحد ده هو لوكي نفسه. وبيجي مشهد على شخصية غامضة لسه ما شفناش وشها، بس معروفة هتبقى هي دي ليدي لوكي اللي بيدور عليها موبيس، واللي كانت ظهرت في تسريبات من موقع التصوير قبل كده. وبنشوفها وهي بتقتل في افراد من TVA وبتلحق تاخد الجهاز اللي بيعمل ريسيت للتايم لاين قبل ما حد يستخدمه. وبس كده تكون خلصت اول حلقة من مسلسل لوكي. تعليق على الحلقة ان المسلسل بادئ بداية سريعة وحلوة جدا ومدخلاك في الاحداث على طول، بس الحلقة ما كانتش فيها تفاصيل كتير اللي الواحد يتكلم عنها. وفي المجمل الحلقة كويسة، والواحد بيتمنى انهم يردوا على شوية اسئلة من اللي اتكلمت عليها في الفيديو ويوضحوا لنا حاجات اكتر في الحلقات الجاية. وبس كده، اشوفكم الحلقة الجاية، سلام.